هم راس السنة. مساء الخير، مساء الورد، مساء الياسمين. نشوفكم يا أحلى ناس وأغلى ناس. مثل ما تشوفون طلعت جولة سويت بالمنصور. حبيت أسوي لكم vlog على مود أشارككم طلعتي حبايبي. هنايا مثل ما تشوفون أخذت البنات ورحت يم جبار أبو الشربت، هذا يكون فرع ثاني بالمنصور. طبعا كنت مشتهية الفلافل وحبيت أروح آكلها. أنا مسوية diet صار لي سنتين، فاشتهيت ما تحملت ويا البنات، قلت لازم آكلها. ورحنا أني والبنات وتعشينا ومكانكم خالي ويانا. حبايب قلبي، هاي فاطمة حبيبتي موت على الأكل. هنايا رحنا مول المنصور. طبعا أنا مسادة مسوية تكاتم لأنه أغاني وهوسة على مود الفيديو مالتي حرامات ينحضر. هاي التراكسودات كلش حلوة وعجبتني، هذا كلش حلو، عجبني السجودي والأحمد. أولادي الله يحفظهم إن شاء الله ويحفظ أولادكم يا رب. هذا سعره ب35,000، طبعا بس قمصلة ما بي جواني، بس فوقاني، سعره 35. هسه لحراويكم الملابس العارضيها بمول المنصور كلش حلوة، بس سعرها كلش غالي. هذا الكوت سعره 90,000، كلش حلو والخملة مالته راقية. طبعا هذا تركي، هذا 85، بس خملته كلش حلوة، مثل مشعرورة. وهنا صعدنا فوق على الألبسة والجناط وتكرمون على الأحذية، هم كلش حلوة. ما عاملت عليهن ذني أسعارهن، ما أعرف شلون أسعارهن، بس أنا رحت أريد أخذ كوت. ملابسهم كلش حلوة وراقية وكل شي بسعره. طبعا هنا مثل ما تشوفون ذني التراكسودات، هم دا أريد أخذ لي واحد لأنه أريد أسجل بالجيم، فعجبني هذا، أخذت هذا مال رياضة كلش حلو. وهنا طبينا قسم مال رجال. طبعا هاي القمصلة كلش حلوة عجبتني، هذه جلد سعرها 50,000. طبعا هن كلش حلوات وراقيات هاي القماصل، وخملتها كلش حلوة وكل هالماركات طبعا كلش حلوات عجبتني. رحنا نشوف الفطومة قمصلة نختار لها، طبعا واحدة أحلى من اللوخ، بس ما عجبتني غير بس هاي السودة، هاي سعرها 35، أخذت لها كلش حلوة، واحدة أحلى من اللوخ. وهذه همينة حلوة، بس هاي مو عمر فاطمة بنتي، أكبر من عمرها طبعا. هذه نفس اللي أخذت اللي هي السودة الفاطمة بس على سودة. هذا الكوت سعره 50,000، بس أني حاجة من تدخل بعقلي بعد تهت. هذاك عجبني أول واحد كلش طبعا سعرها لو 5,000، الله لا يكذبني لو 10 سعرها ما أعرف. هاي السترة هم حلوة، قمصلة بس على موديل سترة هم حلوة، سعرها أعتقد 35. هذا السويتر سعره 25، الله لا يكذبني 25 أعتقد. قماشة مثل الخاولي. هنا الجمال، هنا الحسن، هنا النزاكة. هذه البيجامة كلش كلش حلوة وعجبتني، تجنن تخبل، بس غالية كلش غالية. السترة سعرها أعتقد 27، والبيجامة ب20، يعني يصير 47. شوفوا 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 الجمال، شوفوا النزاكة، فد شي روعة. وهنا سويترات ولادية، طبعا مسوين تخفيضات، القطعة 10,000. وهنايا فساتين مال مناسبات هم كلش حلوات. هاي قمصة للفرو كلش حلوة، طبعا عجبتني، هاي سعرها رخيصة ب25، مو غالية. وهنا طلعنا توجهنا لأبو سجودي الورد. طبعا دائما احنا نتعنى له من شارع حيفا للمنصور على مود. نشرب القهوة يمه. وهنا فطومة حبت تطق صورة يم بابا نويل. وهنا جينا يم ابو سجودي، قهوة ما اقولكم عليها فد شي، مو اعلان بس والله تخبل. وهنا انتهى vlog نا لهذا اليوم. لا تنسونا بال like والاشتراك والدعم بالقناة، وانتظرونا vlog ات جديدة ان شاء الله. bye bye.